البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير فيما كنتو فيما كتشوفوني حاليا. دونك اليوم الحد، وكما كتعرفوا الحد انا ديما كندير لي سوا ديال ولا التسنيم. قلت غادي نبارطاجي معكم واحد لاستوس اللي كنديرها، حيت واحد النهار في سناب شات كنت وريت لكم واحد لو سبراي كنديرو التسنيم على ود هذوك الشنيتفات اللي تيكونوا هنايا اللي تنقولوا لهم الشميشه. وكانوا بزاف ديال البنات اللي قالوا لي وي هذا الموضوع تيهمنا وهذا وهذه. دونك انا بغيت نبارطاجي معكم اكزاكتومون شنو الماسك اللي كندير وكيعجبني ديما التسنيم، وشنو هذاك لو سبراي او لويل اللي غادي نصغب للتسنيم بالنسبه لهذا المشكل اللي كيكونوا هنايا عندها، حيت كيكونوا ناشفين. دونك خصنا نضغطيوهم بزاف. بقاو معايا تبعوا معايا لا فيديو. شو التسنيم جو كومونس. دونك الوغ بالنسبه للوصفه كنحتاجو شي بول ولا المهم فين غادي تخلطوا الخليط ديالكم. انا كندير لها 3 ديال العناصر جو تخوف كو هما اللي كنديرهم لها بزاف، ولا غير الزيت الكوك تيجيني كافي. دونك انا دوبتو سي بور سو ما وريتو لكمش. مي بالنسبه للبنات زعما كنتو فايتين شايفين دي زوت فيديو ديالي تعرفوني هذا هو اللي كنستعمل حاليا. دونك كندير شويه ديال الزيت الكوك. افون كنت كنديرو لها بوحدو، ودابا خلاص وليت كنميلونجي معاه دي زوطر زويل. دونك من بعد كناخذ الكبسول ديال فيتامين او. هادو هما اللي كندير لها، هادو راني هضرت لكم عليهم بزاف، وحتى في الجروب ديالي ديال فيسبوك شرحت لكم مزيان الطريقه كيفاش الاستعمالات ديالو، وحتى كيفاش تاخذوه بلوردونونس غراتوي من عند الدكتور ديالكم. بالنسبه للبنات اللي بغاو يدخلوا معنا في الجروب نخلي لكم لو لين ديالو. دونك كناخذ اون بيتيت كابسول وكنحلها غير كتخبيها على هذا الشكل هكا. ابخي واللي ولا كيعجبني فاش وليت كنديروا لها كتعطيني ريزولطا زوينه هو الجل ديال الالوي فيرا. دونك سواء كنستعملها هذا الجل هذا ديال الالوي فيرا هذا اللي كناخذوه من بارافارماسي، ولا كنستعملها مره هذا ديال اكسيون. بجوجهم في الحقيقه زوينين، يعني مره كندير لهذا مره كندير لهذا على حسب. مي هذا بلو فوق، هذا فيه 98% وهذا غير فيه 92%. يعني اليوم غادي نستعمل ليها هذا هو اللي غادي نستعمل. دونك بالنسبه للبري ديال هذا كناخذو من البارافارماسي. بالنسبه للبنات ديال الليل راني حطيت لكم في سناب شات واحد البارافارماسي لي باشير، المهم مناش كنتقطع راني وريتها لكم. كندير لها غير شويه وغادي نبدا نخلط هادشي كامل ونديرو لها في الشعر ديالها. دونك بالنسبه اول حاجه كنبدا بها هو لي بوينت ديال الشعر ديالها، وما كنمشطوش خلاص كنخليه هكاك يعني بلينو ديالو بكلشي كنخليه. وحتى بالنسبه لهاد الشنيسفات هادو هما اللي قلت لكم عليهم الخلف اللي كيبدا كينوض ليها كننزل عليه باش نديرو مزيان. دابا غادي نحاول نكمل لها الشعر كامل، وغادي نخليه ليها واحد الساعه ديال المكانه باش هكا يدير لافي ديالو مزيان. ومن بعد عاد غادي نغسلو ليها. نقدر ندير لها البوني نقدر ما نديرلهاش البوني، هي ما كتبغيش. دونك ما غاديش ندير ليها البوني، غادي نخليه لها هكاك. راكم عارفين الدراري الصغار هي بعدا ما كتبغيش ندير لها البوني، وانتوكا ما كيعجبهاش الحال. دونك دابا غادي نخدم لها مزيان القدام وندير لها الشعر وغير غادي نجمعوا لها وصافي. دونك بالنسبه للشعر ديال التسنيم ديما عندها القدام ديال شعرها الخلفات فاش كيكونوا كيبداو كينوضوا كيتشنتفوا لها حيت ناشفين. دونك كنبقى كنحطهم دابا حاليا زيت ديال الكوك، وسينو كنشري لها هاد لي سبراي. هذا كنشريه من كارفور، وهذا شريته من اكسيون وفيه جيل. هذا اون فيت جيل باش كيخليهم لهاش واقفين، ولكن مع المده تيخلي لها اي جيل. كتعرفوا الدراري ولا البنات فاش كديروا شعركم يومين كيبدا كتنوض القشره ولا الخمله. دونك هذا ما بقيتش كنديروا لها. دونك دابا غادي نخويه وغادي نصغب لها واحد في ميزون. دونك انا باش نبروفيتي في القرعه غسلتها ومسحتها مزيان. دونك ما بقى فيها والو. قلت يعني ما كاينلاش ندير لها قرعه اخرى بما ان هاد القرعي هادو نقدروا نوتيليزيوهم. انا ما صنديرونش با نحيد هذا. دونك خليته. كناخذ كما قلت لكم ديك القرعه اللي درنا كندير فيها شويه ديال الماء هكذا، واحد شويه على هاد المقيطه هادي. دونك من بعد غادي ناخذ الجل دالوي فيرا فوالا غادي ندير هكا اون فيت عينك ميزانك. وغادي ناخذ الزيت ديال الكوك باش هكا يخليهم ليا شويه هابطين، و اون ميم طون هذا كيبقى لها ماسك ويسرح ليها الشعر، وحتى يعاون لها يعني الزغبه تبقى
ناعسه. دونك انا كناخذها بسورانك صغيره. غادي ناخذ جوج ديال لي بيكور. وإن خلاص راه تيغني كتسمعوا به. دونك غادي ندير لها حتى قطره ديال الفيتامين او، حتى هو غادي نزيدو ليهم. وي ماما. وغادي نخلط كلشي. وي سي با بيكور. وغادي نزيد له ابخي نخلطهم ونزيد له الفيتامين او ونخلط كلشي. نخلط كلشي بهاد الطريقه هادي. ومن بعد غادي يبقى لي هكا السبراي نديرو لها في الشعر ديالها ونمشط ليها، ويعني ويسرح ليا حتى الشعر حتى لينو حتى كلشي. حتى الريحه زوينه فيه. يعني هذا هو دابا لو نوفو سبراي ديال تسنيم اللي كنستعمل ليها للشعر ديالها باش يبدا يخليه لها رطب. حيت كانوا داك النهار البنات فاش كنت وريتو لكم في سناب لقيت بزاف ديال لي مامون قالوا لي شي حاجه في ميزون نبقاو نديروها، حيت لقيت بزاف ديال البنات شكاو من عندهم مشاكل ديال البنات اللي عندهم حتى هما بحال تسنيم اللي فوقش القدام ديال داك الخلف اللي تيبدا كينوض وتينوض تيبقى واقف بحال الشميشه. كيجيني انا ديما تنقول لها ديك الشميشه عندك نايضه. يعني هذا اللي تري بيان كنت جربته لها واحد النهار وعجبني، قلت بوركوا با نعاود نديرو ونبارطاجيه معكم. وحتى نتوما لي مامون بوركوا با تقولوا لينا حتى نتوما شنو كديروا للبنيتات ديالكم باش هكا كلشي يستافد. دونك ما تنساوش تقولوا لنا في كومونتير شنو واش عندكم هذا المشكل هذا مع البنوتات ديالكم وشنو كديروا ليهم. وما قلتش لكم الا بغيتو فريمون يولي لكم بحال لو جيل او ميم طون يبقى يفيكسي لها الشعر ما يبقاش طالع لها السما، تقدري تزيدي له هذا الجيل هذا الجيل هذا كيفيكسي الشعر من ديال لالوي فيغا حتى هو زويون. انا هذا كنديرو لولدي وحتى انا دي فوا كنستعملو. يعني زويون ما تيخليش يعني ديك القشره وداك الشيء خايب في الشعر. يعني تقدروا تزيدوا معلقه هنايا باش هكا يبدا يفيكسي او ميم طون. وتقدروا ديروا هذا غير بوحدو مع الماء الا بغيتوه هكا يبقى يفيكسيو حتى الوليدات الصغيورين اللي كيبغيو هكا الجيل يمشيطوا الشعر ديالهم. ديروا ليهم بحال هاد الطريقه هذه وزيدوا لها الجيل اي جيل يكون عندكم بالحق يكون دوك واحد القضيه كنديرها لتسنيم موائل وكتجيني سهله وبراتيك. دونك قبل ما كيدخلوا للحمام اون فوا كنديرهم في لادوش هكا يبداو يلعبوا كنمشي كنبريباري لهم البيجامه ديالهم. كنوجد لهم البيجامه الكيلوت الشوسات وكلشي وحدها البتي بينواغ اللي غادي دير باش هكا غير كيخرجوا ماشي عاد انا كنبدا كنقلب تيكون عندي كلشي واجد غير كنبدا كنلبس ليهم باش اول ما يضربهمش البرد وما نبقاش جالسه مخلياهم هكاك يعني هكا كيتسناو. دونك نكون ديجا انا وجدت حوايجهم. هاد الطريقه هذه كتجيني براتيك. دونك حاليا باش كنغسل التسنيم وإن حتى هما باش كنغسل ليهم وحتى انا لابارتي انتيم كنغسلها بها. دونك كنستعمل هذا ديال اس في ار راني كنت ديجا وريتو لكم وزويون بزاف خالي من البارابين. وبالنسبه حتى لابو ديالهم دي فوا ما كيهمهمش بحالنا يعني ديما مور الحمام كيديروا الكريم ايدغاتون داكشي. دونك هذا مزيان لابو سيش وانتوكا انا عجبني ما فيهش شي ريحه مي كيدير الواجب ديالو كيغسل مزيان. كوم الدراري صغار عندي تسنيم انا كتهتم بزاف بلو ستيل ديال لا بواط وداكشي. هذا الشامبو هذا كنت خديته لها من دي ام كيعجبها. دونك فاش خوا ما لوحتوش عمرت هذا به كوم قرعه هي كبيره عمرته به وليت كنستعملها. يعني المهم تنكذب عليها باش تبدا تغسل ليا به لان هي كتقول لك هذا ما زوينش ماشي ديال الشعر ماشي ديالي هذا ديالكم كاملين. يعني الا كان عندكم بنيتات بحال هذا الشكل ما تلوحوش القرعات اللي كتبغي وديروهم فيه هكا هي ما غادي تدي ما غادي تجيب. دونك انا هادشي اللي درت ليها حاليا هذا خويته وعمرته هنايا باش وليت كنغسل ليها شعرها. مي اونطوكا هذا البنات زوين بزاف. والبنات اللي يسولوني ملي خديته من باغا فارماسي هي اللي خديته فيها هاد القرعه كلها. مهم ان لتر كدير شي 6 اورو. دونك دابا من بعد ما سالات غادي نشف لها شعرها لان ما كنبغيش نعسلها بشعرها فازك باسكو كيمرضوا ليا ولادي دغيا. دونك ديما هذيك لا بروس سوفلونت اللي كنوري لكم ديال فيليبس و اون فوا نسالي لها شعرها ندير لها بتنشف غادي نستعمل ليها هذا السيروم هذا اللي تيعطي لا بريونس بالويل ديال الجوجوبا. دونك هو هذا اللي غادي نستعمل ليها من بعد. اي دونك فوالا هذه هي لا بروس اللي كنستعمل ليهم انا بعدا ولماتني وفقتني لولادي. دونك ما غاديش نوريكم دابا لانها كدير شويه ديال الصداع. فوالا كدير ديال الصداع.
دونك دابا غادي نبدا نمشطهم ليها ديجا. فاش كنمشطو ليها تيكون ديجا تسلك مع الماء وكلشي، يعني ما كيكونوش لي نو، وكنبدا غير بشويه بشويه غير من التحت وكنبدا الفوق لانه فازق، يعني ما نقدرش نمشطو من الفوق لتحت، كنبدا من التحت وانا كنطلع حتى الفوق باش هكا حتى هي ما تيضرهاش. دونك فوالا، دونك هادشي هو كلشي بوغ تسنيم. كنتمنى تكونوا دوزتوا معنا وقيت زويون ووريت لكم كلشي. دونك تسنيم تودي او ريفوار، تقولوا للبنات بسلامه. دونك كنتمنى الفيديو تكون عجباتكم، وتنتوما قولوا لينا كما قلت لكم الا شنو كديروا البنيتات ديالكم. كنتمنى نكون بارطاجيت معكم اكزاكتومون هادشي اللي كندير التصميم ديالي. وكنقول لكم على بروشان فيديو ان شاء الله، وبسلامه البنات. بيزو. شنو اوكي تقولوا مغبر. يلا بسلامه. ولا ما كنتوش ابوني ما تنساوش تابونا في لاشين، وما تنساوش ديروا لايك.